السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هيونداي توسان 2015، شرط الفحص عدادة 236 ألف، اللون عنابي من داخل الرمادي الفاتح مال الهيونداي، ما شاء الله تبارك الرحمن. هيونداي توسان هذا رمادي فاتح 2015، شرط الفحص الموتر جير وماكينة وشاص، إذا فيهم شيء مكتب أنوار عرضية يتحمل قيمة الفحص. عداد 236 ألف بالضبط، بس إن لون العداد صاير أزرق مو مبين بالتصوير. بديه نظيف وداخليته نظيفة وتوايره جديدة يا أخوان. راح أحط لكم بإذن الله بسعر طيب. هيونداي توسان 2015، شرط الفحص يا أخوان، ما شاء الله تبارك الله، بديه نظيف وداخليته نظيفة، راح ينزل بإذن الله بسعر طيب. ما شاء الله. شوف هذه يا اخوان بشارع الزينة تشتريها، تركبها سلة، سلة كاملة 15 دينار، تركب سلة كاملة. ما شاء الله تبارك الله. او تشيل السلة، ايش تبي بالسلة؟ شيل السلة خلاص. ما شاء الله تبارك الله، بديه نظيف وداخليته نظيفة، وراح احطه لكم باذن الله بسعر طيب. ما شاء الله نبيتي اللون، اي والله نبيتي. يا اخوان لا احد يسالني كم سي سي لاني ما ادري والله العظيم.